بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعينا مشاهدينا الأفاضل في كل مكان في حلقة جديدة من حلقات برنامج فاسألوا أهل الذكر. باسمكم وباسم البرنامج أرحب بضيف الدائم فضيلة الشيخ الدكتور حسن سلمان. أهلا وسهلا فضيلة الدكتور. أهلا وسهلا، مرحب بك وبالمشاهدين. حياك الله شيخنا. نذكر المتابعين والمشاهدين أننا في صدد استقبال اتصالاتكم وأسئلتكم واستفساراتكم عبر الأرقام الظاهرة أمامكم في الشاشة أو عبر شبكة سلام الإعلامية على موقع الفيسبوك. طيب دعنا اليوم نتكلم شيخنا في موضوع كثير ما يشغل الأذهان أو يتوارد عند أصحاب الشبهة أو الباحثين عن الثغرات في ديننا الحنيف. إذن الرق أو العبودية بهذه المسميات شيخنا في الإسلام ما لها وما عليها؟ بداية شيخنا، كيف بدأت العبودية عند البشر منذ الأزل؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا لأرشد الأقوال والأعمال، وأن يعلمنا من ديننا ما جهلنا، يذكرنا منه ما نسينا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. لا بد أولا في مثل هذا الموضوع أن أؤكد على بعض الأمور حتى يكون المسلم على بينة من أمره. النقطة الأولى هو أن أحكام الشريعة الإسلامية بالنسبة للمسلم هي ليست وليدة أفكار أو وليدة تجارب أو عبارة عن صناعة وضعية تعارف عليها المسلمون، بقدر ما هي أحكام إلهية، أحكام نزل بها الوحي الأمين على قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليكون نذيرا للعالمين. هذه النقطة الأولى. وبالتالي المسلم وهو يتعامل مع كلام الله تبارك وتعالى يعني يعتبر أن هذا الكلام المنزل من الله منزل من كلية العلم كلية الخير كما يقول العلماء. فالله تبارك وتعالى لا يظلم أحدا وليس له مصلحة في ظلم العباد، بل هو صاحب الحق المطلق والخير المطلق والعلم المطلق والقدرة المطلقة والحكمة المطلقة. فيتعامل المسلم مع كلام الله وأحكام شريعة الله تبارك وتعالى بأنها لا تنحاز لصالح طرف على آخر ولا تحابي طرف على آخر، وبالتالي يتعامل معها باعتبارها شريعة وليست باعتبارها أنها لبنات أفكار البشر، وبالتالي يأخذ منها ويدع. النقطة الثالثة هذه أيضا تتفرع عما قبلها، وهو أن المسلم أيضا ليس عنده في كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم ما يستحي منه. فليست شريعة تجعل المسلم في وضع الحرج، ما جعل عليكم في الدين من حرج، لا على مستوى التصورات. فلا تأتي الشريعة بما يخالف مثلا صريح المعقول، يعني لا تخالف العقول، ولم يجعل علينا حرج بحيث تناقض أيضا حقائق العلوم. فلا تجد في شريعتنا مثلا ما يناقض العلم، ولا تجد كذلك في شريعتنا ما يناقض العدل. هذه القضايا الثلاث. ولا تجد أيضا النقطة الرابعة في شريعتنا ما يناقض الجمال. فهي شريعة كمال وشريعة جمال وشريعة جلال وشريعة عدل وشريعة حقائق. وبالتالي المسلم عليه ألا يكون في وضعية الشخص المنكسر أمام الآخرين وهو يتعاطى معهم في قضايا الأحكام وقضايا الشرائع. النقطة الأخيرة، علينا أن ندرك أيضا هنالك بعض الأحكام أو بعض المسائل نتعامل معها بمنطق منصة الآخر. معنى هنالك منصة لمشاريع أخرى، منصة لأطروحات أخرى، منصة لأفكار وأديان أخرى، فيريد صاحب هذه المنصة أن يحاكمني من خلال منصته لا من خلال منصتي. أنا أقف على منصة، أقف على أرضية معينة، هذه الأرضية بالنسبة لي هي حق وعدل، وبالتالي
أنا لا أحاكم لأرضيته وأحاكم إلى منظومتي الخاصة، هذه لا بد منها. النقطة الأخيرة وهذه أيضا مهمة، وهو محاكمة التاريخ بوقائع العصر. هذه من أكبر الظلم. يعني تصور أنت قبل 1400 سنة ولك أن ترجع بنفسك إلى هذه الفترة 1400-1500 سنة وتتعامل لدراسة واقع الرق، وارجع إلى 100 سنة لتنظر إلى واقع الرق في الولايات المتحدة الأمريكية. لما تنظر إلى واقع الرق قبل 100 سنة في الولايات المتحدة وفي أوروبا، وكيف أنهم قبل يعني القرن السادس، القرن السابع عشر والثامن عشر، كيف أنهم كانوا يأخذون الرقيق الأفارقة ليبنون بها حضارتهم في الولايات المتحدة. لما يأتي صاحب هذه المنصة اللي هو قبل 100 سنة كان يسترق ويكتسح جيوشه وتكتسح البلدان ويأخذ الناس حتى يستعبدهم، يريد أن يجعلني الآن في موطن إيه؟ موطن الحرج، في لحظة إيه تاريخية. هو قبل 100 سنة كان بهذه الوضعية، وأنا قبل 1400 سنة أحكامي كانت متجلية في شكل جميل وصورة رائعة، وقفزت قفزات هائلة بالبشرية في هذا الملف. هذه أيضا لا بد أن ندركها. وبالتالي إذا وقف المسلم بهذه الوضعية وهو واثق مما يقول وواثق من منطلقاته، فإنه لن يجد في نفسه أي هزيمة ولا أي حرج، بالعكس سيجد نفسه أنه في موطن القوة والهجوم وليس في موطن إيه؟ موطن الضعف. هذه أول مقدمة لا بد أن ننتبه إليها. بالنسبة لموضوع الرق، أو ما هو الرق أو ما هو العبودية؟ نعم. قضية الاستعباد. العبودية هي نقيض الحرية. الشخص العبد هو نقيض الشخص الحر. الحر هو عبارة عن الشخص الذي يتصرف في ذاته ونفسه بعيدا عن إرادة الآخرين، فهو يتصرف في نفسه ويتصرف في ماله ويتصرف في حركته وفقا لإرادته. الشخص المستعبد هو يتصرف وفق إرادة آخرين لأنه دخل تحت سيطرتهم وتحت سلطانهم وتحت ملكيتهم، فهو عبارة عن شخص مقيد في حركته وفي تصرفاته وفق إرادة شخص آخر. دي حقيقة العبودية. مسألة إنه هذه المسألة متى ارتبطت بالبشرية، نستطيع أن نقول بأنها ارتبطت بالبشرية لما نشأ منطق الحضارة. يعني في البدايات لما كان الإنسان حياته بسيطة يستطيع أن يزرع مزرعته المحدودة هو وأولاده ولا يحتاج إلى آخرين. لما كانت والله الأمور يذهب إلى صيده ليصطاد، يذهب إلى رعيه المحدود ليمارس عملية الرعي، ما كانت هنالك حاجة إلى استعباد الإنسان للإنسان حتى يقهره ليمارس له أعماله ذات طابع فيها نوع من السخرة وفيها نوع من الاستعباد. مع تطور الحالة البشرية، وهنا دعني أقول تحديدا يمكن أن نقف ما قبل 10,000 قبل الميلاد، ما قبل 10,000 قبل الميلاد، في الحضارة العراقية، حضارات ما بين النهرين، بلاد العراق، الحضارات السومرية والحضارات كذلك الرومانية، خاصة المدينتين المعروفات، الحضارة اليونانية اللي هي أثينا وسبرطة، وكذلك الحضارة الرومانية عموما. كل هذه، ويمكن أن نجد ذلك في الحضارة الفرعونية المصرية. في كل هذه الحضارات لما نشأ منطق الحضارة انتقلت البشرية من الحالة البسيطة إلى ما يمكن أن نسميه بالحالة المركبة المعقدة. فأنت في الزراعة لم تعد تزرع ما يكفيك بقدر ما بدأت تزرع لشعب، شخص واحد يسيطر على مساحة من الأرض ويحوز عليها، وبالتالي هو يحتاج إلى كتلة كبيرة جدا من المزارعين، عنده ما شاء الله كمية كبيرة جدا من الأموال فنشأت على كل مع تطور الجانب الحضاري فكرة سطوة الإنسان على الإنسان. هو بطبيعة الحال بغض النظر عن موضوع الأسباب حآتي إليها إن شاء الله، لكن ستلاحظ كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. الإنسان إن لم يحجبه الدين، يعني يهذبه الدين وتهذبه الأخلاق وتهذبه الشرائع أو تضبطه القوانين وتضبطه كذلك السلطة بشكل عام، الإنسان في دواخله ظلوم جهول. فلما يرى نفسه أنه والله يمتلك المال وبإمكانه أن يخضع الآخرين لسطوته فإنه يفعل ذلك. إذا هل نستطيع نقول أن انتشار العبودية كانت من قبل الإنسان نفسه إذا بدأت مع الحضارات؟ يعني هي بدأت مع الحضارات، بدأت مع توسع الحضارة وتعقيد الحياة، بدأت مع نشوب الحروب بين المكونات المختلفة سواء كان شعب ضد شعب. فستلاحظ عوامل الحروب، عوامل الاقتصاد، العوامل الاجتماعية المختلفة كالفقر
مثلا في بعض المجتمعات الفقر كان عامل أساسي في عامل الاقتصاد من زوايا أخرى، مثل قضايا مثلا الاستثمار في الجنس واستحواذ عدد كبير جدا من النساء، ثم ظاهرة البقاء وتحول النساء إلى، على كل العوامل كثيرة. العوامل ستلاحظ عامل الحرب، عامل الاقتصاد، عامل الاجتماع، كل هذه العوامل. مثلا الديون، شخص مثلا عليه دين لا يستطيع قضاءه، كان عامل القوانين والتشريعات أيضا، سواء كان مثلا الآن لو رجعنا إلى قانون حمورابي مثلا، هذا القانون الضخم جدا عرفته البشرية، فيه تقريبا 200 مادة تشريعية، ستلاحظ جزء كبير جدا من هذه المواد فيها الجانب إيه؟ فيها جانب الاسترقاق في أشياء بسيطة جدا. من لا يستطيع مثلا أن يسد دينه طيب هذا قد يكون في صعيد الإنسان البالغ أو العاقل. ماذا هل ممكن أن يكون موضوع وراثي، أو بمعنى أن يولد المرء مستعبدا؟ هي المشكلة إذا أخذت أنت ستتصور طبيعة الاسترقاق. فمن كان مسترقا سينجب بطبيعة الحال، سواء كان أنجبت المرأة من مالكها أو أنجبت من زوجها، لأنه ممكن إذا ربنا يسر أيضا ممكن نتكلم فيها قضية المملوكة نفسها، قد يكون لها زوج ولا يكون لها زوج. نعم. الشاهد هنا أحيانا يولد الشخص وهو تحت رق العبودية لأنه ولد من أبوين مستعبدين. نعم. لكن الأصل في الإنسان أنه يولد حرا، الأصل في الإنسان أنه يولد حرا، لكن بتأتي عملية الاستعباد من هذه النوع. فالشاهد هنا على كل فيما يتعلق بهذا الموضوع نلاحظ بأنه اجتاح الحضارات البشرية كلها، حضارات البشرية كلها تقريبا اجتاحها. ويأتي بعد ذلك سنأتي إلى موقف الأديان وكيف كانت تتعامل مع هذا الموضوع. يعني سوف لن تجد وخصوصا في شريعتهم لن تجد نصا صريحا يقول استعبدوا الناس، أو نصا صريحا يقول استرقوا الناس، لكن ستجد نصوص كثيرة جدا ربما طريقة التعامل مع هذا الواقع الاجتماعي. لأن ظاهرة الرق بهذا التحدث الذي ذكرناه أنها كانت عبارة عن حالة اجتماعية ظهرت ما بين النهرين، ظهرت في بلاد الشام، ظهرت في المصريين، ظهرت في أوروبا في مناطق الرومان واليونان، ظهرت في مناطق الهند والصين، ولا زالت ربما هذه الطبقيات على كل موجودة في بعض المناطق. هنا كيف تتعامل كل الحضارات في معالجة هذه الظاهرة؟ أنت أمام ظاهرة فيها على كل هذا الكم الهائل من السلوك البشري الذي استعبد الإنسان فيه الإنسان واسترق فيه الإنسان، يبقى تحولت. أنت عندك يعني عقود من البشر، قرون من التعامل، ولدت الناس بهذا الشكل وتتعامل مع هذه الظواهر. يبقى كيف تتعامل على كل الحكومات أو الحضارات في الانتقال من هذه الظاهرة الاجتماعية إلى الخروج من هذه الظاهرة الاجتماعية. هنا يأتي قضية الاختلاف. نعم. طيب الله سبحانه وتعالى خلق عباده كلهم وجعلهم سواسية، ولم يجعل بينهم حرا ومملوكا وما إلى ذلك. كيف للبشرية أن يكون بينهم حر مستعبدا ومستعبدا، وهل يرضى الله بذلك لعباده أم لا؟ نعم. كما تفضلت أول، مقولة عمر بن الخطاب علينا أن لا نجعلها مقولة خاصة به، لأنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه ملهم هذه الأمة، محدث هذه الأمة، تشرب هذه المفاهيم من رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن الدين الذي تربى عليه وهو الإسلام، عندما قال مقولته الشهيرة: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. ثم أيضا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يعني يذكر له التاريخ بأنه في خلافته تم تحرير العرب جميعا، يعني انتهت ظاهرة الرق والعبودية في الأمة العربية إنجاز التعبير في عموم دوائر العرب في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، حيث أصدر عمر بن الخطاب توجيها واضحا بإنهاء ظاهرة العبودية والرق في المكون العربي، المساحة العربية التي كان على كل في ذلك الوقت. يعني هو قد يكون ترك هوامش موجودة لأمة الإسلام لا زالت تباشر أو فيها هذا الموضوع، لكن عمر كأنما أراد أن يجعل هنالك مركزا من مراكز الإشعاع والحضارة والحرية، وهو المساحة اللي نحن نسميها الآن المساحة العربية. فعمر بن الخطاب رضي الله عنه مثلا وصل بالناس إلى هذا المستوى فيه. لماذا أقول هذا الكلام؟ لنأتي إلى كيف تعامل الإسلام مع هذه الظاهرة. يعني كما تفضلت، الإسلام لا يرى العبودية إلا لله تبارك وتعالى، فكرته المركزية قائمة على تحرير العباد واستعبادهم لله وحده. يعني لا تقوم على فكرة أن يكون الإنسان أسيرا لغيره، فكرة أن يكون الإنسان مستعبد لغيره، فكرة أن يملك الإنسان قلبه أو جسده لغير الله تبارك وتعالى. فكرة التوحيد قائمة أصلا على التحرير،
التوحيد قائم على موضوع التحرير. طيب سيأتينا سؤال، إذا كان والله الإسلام قائم على التحرير وفكرته كلها قائمة على التحرير، كيف تعامل مع الرق ومع العبودية اللي كانت في ذلك الوقت سائدة؟ هذا هو الإشكال الذي يرد عند كثير من الناس، ويقول لك والله يا أخي ما دام أن الإسلام تقولون بأنه يدعو إلى التحرير ويدعو إلى الحرية ويدعو إلى كذا، لماذا ظلت هذه الظاهرة موجودة في التصور الإسلامي أو في الأحكام الفقهية بالذات الإسلامية؟ إذا أكدنا على أن الإسلام يؤمن على تحرير الناس ويؤمن على إخراجهم من دائرة عبودية العباد إلى عبودية رب العباد، ولا يرضى لهم بأي شكل من الأشكال استعباد الإنسان للإنسان لأن ذلك فيه مذلة، ويؤمن على كرامة الإنسان ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر، ويحرم استعباد الإنسان من غير سبب شرعي. سأتي إلى هذه الجزئية. يعني لما النبي صلى الله عليه وسلم يقول ثلاثة لا يجدون رائحة الجنة ومنهم ورجل باع رجلا حرا فأكل ثمنه، فكأنما فكرة إنه والله أي واحد يسطو على شخص من الأشخاص ثم يستعبده، هذا هو الحديث. يعني ورجلا باع رجلا فأكل رجلا باع حرا فأكل ثمنه. وهذه ربما نلاحظها سبحان الله في كثير من الشعوب العربية، بعض القبائل العربية التي دخلت إلى أفريقيا تحت تصور بأنه هي تستطيع أن تغزو وتستطيع أن تنهب وتستطيع أن تسطو على الناس فتأخذ ما بأيديهم ثم تستعبدهم. هذه الإشكالية. ولا علاقة هنا طبعا، هذا الكلام الذي نتكلم فيه ليس هنالك حرب مشروعة ترتب عليها هذا النوع من الاستعباد، بالعكس هو عبارة عن حالة السطو. فالشاهد هنا إذا وضحت عندنا أصل الفكرة أن الإسلام يدعو إلى التحرير، وأن الإسلام يسعى إلى تحرير العباد، وأن الإسلام يحرم ويجرم أن يستعبد شخصا من الأحرار. من حيث ذلك أيضا نلاحظ بأن في كتاب الله وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم ليس هنالك أي نص من النصوص الشرعية يقول استعبدوا الناس أو استرقوا الناس، هذا غير موجود. طيب وين المشكلة؟ من أين تأتي تهمة أن الإسلام متهم بقضية الرق؟ هنا تأتي المشكلة. هنا حتى تكون الصورة واضحة، الإسلام عندما جاء وجد انحرافات متعلقة بأحكام الله فيما يتعلق بعلاقة الإنسان بالله، أليس كذلك؟ وجد الإشراك بالله، وجد الكفر بالله، وجد الإلحاد، وجد الطغيان، وجد أشياء كثيرة جدا منحرف فيها الإنسان عن الجادة. فإذا كان الإنسان في علاقته مع الله في فساد وفي مشكلة وتعامل معها الإسلام وعالجها بالتوحيد، وجد أيضا هنالك مشكلة في علاقة الإنسان بالإنسان، علاقة الإنسان بالإنسان، فصار هنالك مظالم، صار هنالك استعباد، صار هنالك استرقاق، وتحولت هذه الحالة إلى ظاهرة اجتماعية. كيف تعامل معها الإسلام؟ الإسلام يعني سد كل المنافذ، منافذ الرق، منافذ الاستعباد، اللي هو مثلا يكون الإنسان رقيقا للفقر، أو رقيقا عن طريق الاغتصاب والنهب والسطو، أو عن طريق أن تسطو قبيلة على أخرى فتستعبدها وتأخذ أموالها وتأخذ مثلا نساءها وتستعبدها. كل هذه الظواهر ضيقها. بقيت هنالك جزئية واحدة وهي أنها تعامل مع الإسلام من الناحية الواقعية ما يمكن أن نسميه نحن بتعامل المثل، كما تتعامل الدولة مع الدولة بسياسة المثل، وهو الرق في الحروب. الرق في الحروب، وهو عندما يغزو المسلمون في جهاد في سبيل الله تبارك وتعالى ويغزون الكفار، أن هنا لا نتكلم بأي شكل من الأشكال عن ظواهر رق المسلمين للمسلمين وأهل الإيمان لأهل، هذا أصلا غير موجود، ولكن نتكلم نحن عن حرب مشروعة غزا فيها أهل الإسلام غيرهم وكانت حرب مشروعة. هذه الحرب هنا كانت على كلنا الحالة السائدة اجتماعيا، وكانت كل المنطقة تقريبا تتعامل بها، هو أن المهزوم كان يخضع لواحد من أمرين، إما أنه يقتل وإما أنه يسترق. وما أنه يسترق. زاد الإسلام جعلها 4 أشياء. الإسلام لما جاء بدل أن يجعلها أمر إما أن تقتل وإما أن تسترق، جعلها 4: من وفداء واسترقاق وقتل، وجعل القتل آخر مرحلة. يعني لم يمل الإسلام في تاريخه إلى مسألة القتل إلا في دوائر ضيقة جدا، وهو ما نسميه نحن بأئمة الكفر أو كبار المجرمين. هؤلاء يمكن أن يقتلون إذا تم القبض عليهم، لكن عمليا لم نجد ذلك. كانت المسألة محصورة في 3: المن والفداء والاسترقاق. إذا حصرها في إيه؟ في أضيق نطاق. لعلنا بس أن نتوغل فيها قليلا. المن نعم. والفداء، ما المن والفداء؟ أحسنت. المن والفداء، المن هو أن المسلمون يعفون عن الشخص الذي استرق. نعم. قبضوا شخص، قبضوا أسير قد يكون له تاريخ
يكون له جمهور، يكون له سمعة، يريدون أن يتألفوا قلبه، وعلى كل يعفون عنه. جميل. وقد يكون زعيم قبيلة مثلا، وإذا أطلقوا سراحه قد يجلبون، يعني في نهاية المطاف التصرفات كلها في التاريخ الإسلامي كان مبنية على الهداية. جميل. يعني كان مبني على الهداية. فعندك موضوع المن هو العفو المطلق من غير أن يأخذوا مالا ومن غير تعذيب ومن غير. النقطة الثانية الفداء، هو أن والله كل أسير من أسرى المشركين يضرب عليه مال، يقال والله، وحصلت في قريش، يعني أول ما حصلت هذه في غزوة بدر، كان أي أسير يدفع مثلا نقول وقية من الذهب، فيتقوى المسلمون بهذا المال ويشتري بها. هنا الآن نحن في أحكام إيش؟ الآن في أحكام حرب وليست في أحكام سلم. نعم. طيب، شخص ما استطاع، ما مننا عليه ولا عنده القدرة للافتداء، ولا نريد أن نقتله، قد لا يكون القتل مصلحة فيه أصلا، لجأ الإسلام إلى فكرة تقييد الحرية من خلال ما يسمى بشنو؟ بالرق والاسترقاق. إذن قانون حربي، قانون إيه؟ قانون حربي آثر فيه الإسلام الإبقاء على روح الإنسان بدلا من قتله وإبادته. واعتقد كل العقلاء يؤمنون على أن والله لو خير الإنسان بين أن تقتله بمنطق الحرب وبين أن تبقيه في الحياة ثم تفتح له بعد ذلك نوافذ الحرية، فلا أحد من العقلاء يقول والله قتله أولى من إيه؟ من إبقائه. فنحن أمام تقييد لحرية الإنسان الذي استخدم حريته في العدوان علينا، لأنه كفر بالله أولا، ولذلك التعريف الشرعي بالنسبة للرق في الإسلام هو حكم شرعي أو عجز حكمي سببه الكفر. عجز حكمي سببه إيه؟ الكفر. أيوه. فهو حكمنا على هذا الشخص وهذا الإنسان وإنسانيته واعتبرناه عاجزا لأنه يتحول إلى مال. سنأتي إلى أن هذا الإنسان يتحول إلى مال من خلال قوانين الحرب، في أننا نبقي على حياته ونقيد حريته ولا نفنيه. ثم تأتي خطوات أخرى في تحويل هذا الإنسان من عنصر الفساد وعنصر الشر إلى عنصر الإيجابية والدخول في الإسلام، ثم بعد ذلك تحويله إلى عنصر إيجابي في المكون المسلم. هذه الصورة عموما التي على كل رسمها الإسلام. ولذلك أعجبني جدا مقولة أحد علماء الإسلام في تونس اللي هو الشيخ عاشور. نعم. اللي هو صاحب كتاب التنوير والتحرير. هذا الرجل يقول الإسلام، يقول الشارع متشوف للحرية. الشارع متشوف للحرية. هذه مهم جدا أن أقف عليها. وهو لما قلنا بأن الإسلام ما قال استعبدوا الناس، ولا قال استرقوا الناس، ولا قال أيضا شجع الناس في هذا الاتجاه إن والله ظاهرة العبودية يجب أن تستمر، بل ذهب في اتجاه فتح منافذ الحرية. فتح منافذ الحرية. فمثلا آخر آية نزلت في سورة محمد، وهي بها عموما يرجح العلماء أنها انتهت إليها أحكام الحرب، إما منا بعد وإما فداء. نعم. يعني حتى انتهت قصة أن نقتل الأسرى أو أن نسترق الأسرى، فانتهت معنا إلى حالتين. وهنا كأنما الإسلام كان يتطور في ظاهرة الانتقال بالمجتمع في موضوع الاسترقاق من التعامل بالمثل إلى التعامل المطلوب، وهو إما منا بعد وإما فداء. وهنا تأتي قضية الفدية مثلا، ممكن أن يكون فيها تبادل الأسرى، عندنا أسرى وعندكم أيضا أسرى، فيحصل تبادل الأسرى، يدخل ضمن على كل عملية الفداء. إذن المن هو العفو، الفداء أن يشتري الإنسان حريته، الاسترقاق بديل القتل أو فناء حياة الإنسان. دعنا ننتقل إلى موضوع آخر شيخنا، وهو كيف تعاملت المجتمعات أو كيف تعامل الصحابة مع الرق أو العبودية آنذاك، ولكن بعد فاصل قصير. فابقوا معنا متابعينا الأفاضل، فاصل قصير ونعود إليكم. يعلم كما ورد في الأثر بأن الله عز وجل يعطي هذه الدنيا
لمن يحب ومن لا يحب، ويعطي الآخرة لمن يحب. وقلنا أن حروف الإخفاء 15 حرفا مجموعة في قول الناظم: صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. يا معاشر المؤمنين، التوجيه النبوي لكم أنتم أيها الشعوب المعنيون بهذا. فأين القلوب المؤمنة التي تطاطئ رأسها لله سبحانه وتعالى وتتسابق في أوامر الله من الحجاب والعفة والصلاة والصيام والزكاة؟ هذا الفتى خرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صادقا مخلصا مدافعا لهذا الدين. هذا هو ديننا وهذه هي رسالة سلام. عدنا لكم مستمعينا ومشاهدينا الأفاضل في كل مكان بعد هذا الفاصل القصير. طيب، عودا على بدء فيما ذكرناه قبل الفاصل ولاستكمال حديثنا شيخنا، ما هي منافذ التحرير عموما؟ كيف يمكن أن لا يكون المرء عبدا، أو كيف للشارع أن يصير لنا هذا؟ أحسنت. إذا وضحت على كلنا الصورة الأولية في أن كيف تعامل الإسلام، أو كيف دخلت أصلا فكرة الرق في إطار التعامل بالمثل في التصور الإسلامي، وهو أنه جعلها بديلا أن يقتل الإنسان وتزهق روحه، نأتي إلى المنافذ بشكل عام. ابتداء في أي حرب، الإسلام لا يحرص المسلمون على بدء الآخرين بالقتال والسيطرة على أموالهم والسيطرة على أرواحهم وإزهاقها أو استعبادهم. ابتداء يعرضون الإسلام، فأعظم مظلة لتجنب ظاهرة الاسترقاق وتجنب ظاهرة العبودية في إطار الدولة المسلمة والحضارة المسلمة أن الإنسان يعلن إسلامه وهو يكون جزءا من إيه؟ من حركة الإسلام الكلية اعتقادا وعملا. نعم. شخص قال: أنا والله لا أريد أن أدخل في دينكم، أريد أن أبقي على ديني وحياتي ولا أريد أن أسترق. نقول له: من حقك ذلك، ولكن تذهب إلى الخضوع الكلي لمظلة الإسلام دفع الجزية مع حريتك واعتقادك وأن تكون على دينك. هذه المظلة الثانية، وبالتالي سيبقى حرا في المجتمع المسلم وليس عليه أي شكل من أشكال الاسترقاق، وهو واحد من أمة الإسلام في مظلتها السياسية، وإن كان مفارق لها في مظلتها الملية، لأن مظلة الإسلام تجمع مجموعة ملل قد تجمع أهل الإسلام مع غير أهل الإسلام. المظلة الثالثة، الجزئية الثالثة، هي البدء بالحرب والدخول في الاسترقاق، ثم فتح منافذ ما بعد الاسترقاق. دي الجزئية يمكن اللي أنت الآن تسأل عنها. الجزئية هذه مهمة جدا، وهو بعد أن استرق الإنسان، وهو قلنا تقييد لحريته. وأنا هنا لابد أن حتى بالمثال يتضح المقال. تصور الآن لما الحضارة الحالية تجتاح العالم الإسلامي وتقوم بالحروب وتأسر مجاهدي الأمة وتأسر كثير من الذين قاتلوها، ماذا تفعل بهم؟ تذهب بهم إلى السجون الأبدية في غوانتناما وغيرها، بحيث تحد من شنو؟ تحد من حريتهم، أليس كذلك؟ تقيد الحرية. نحن ما كان عندنا سجون في الدولة الإسلامية، ما كان في سجون، في صحيح تقييد للحرية، لكن تحت مظلة شخص من الأشخاص وليس تحت سلطان الدولة القاهرة التي نراها على كل الآن.
ثم بعد أن انتقل الإنسان بحكم القانون الحربي إلى الاستعباد وإلى الرق، فإننا بعد ذلك تفتح له منافذ الحرية. نعم. المنفذ الأول هو منفذ المكاتبة، أن الإنسان يكاتب سيده، يقول له والله أنا أريد أن أكون حرا. هنا اختلف العلماء هل يجب على السيد الاستجابة أم يستحب له الاستجابة؟ على كل على خلاف. منهم من قال يجب عليه ما دام إن علم فيه خير، يعني هنا علم فيه خير مهم جدا أن يرصد الإنسان سلوك هذا الشخص الذي أسر حربيا وتصرفاته ومشاعره نحو المسلمين وطريقة تفكيره حتى لا يتحول إلى أداة حرب مرة أخرى. وقد يكون خلال هذه الفترة الشخص الذي استعبد ربما يكون دخل في الإسلام. كل ذلك شواهد تدل على أن هذا الشخص علمنا فيه خير. الله يقول فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. فهذا منفذ عظيم جدا. يمكن للإنسان أن يقول خلاص أنا كاتبني على أن أفتدي نفسي منك، فيقول له والله أنا أريد منك مثلا 1000 جنيه مثلا، فيقول له خلاص كاتب على أن أعطيك 1000 جنيه وأكون أكون حرا. هذا باب. نعم. هنالك باب آخر وهو باب الزكاة. يعني المسلمون في زكواتهم التعبدية التي يدفعونها للتضامن الاجتماعي والتكافل الاجتماعي، هنالك ثمن من هذه الزكاة لباب تحرير الأرقاء وتحرير العبيد. أنا لابد هنا حقيقة أتمنى أن الناس تتأمل في المنافذ هذه، كيف أن الإسلام لما قال ابن عاشور لما قال الشارع متشوف للحرية، هذه الأبواب كلها لماذا فتحها الشارع لو كان يريد الناس أن يكونوا مستعبدين؟ نعم. وفي مرحلة مكية لاحظ فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يعني فك الرقاب هذه تجدها فك رقبة في مختلف القضايا. إذن عندنا الباب الثاني وباب الزكاة، وهو أن في أموال المسلمين باب خاص لموضوع تحرير الرقاب، تحرير الرقاب. الباب الثالث باب الكفارات. تلاحظ عندنا مجموعة كفارات. عندنا من أقسم أو حلف وكان حانثا عليه كفارة، من صام مثلا، من جامع في نهار رمضان عليه كفارة، من ظاهر من زوجته فقال أنت علي كظهر أمي عليه كفارة. كل هذه الكفارات مرتبطة بإيه؟ مرتبطة بتحرير الرقاب. إذن هذه كلها منافذ منافذ للتحرير. النقطة الأخيرة تشجيع المسلمين عموما وحثهم على موضوع تحرير الرقاب. وهنا نلاحظ أن ذكر بعض العلماء أن النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حجة الوداع، في آخر حجة له، كان رديفه أسامة بن زيد. ومعروف أسامة بن زيد اللي هو زيد بن حارثة، وكان يقال عنه زيد بن محمد، كان مسترق وكان مولا للنبي صلى الله عليه وسلم. فيقولون بأن النبي صلى الله عليه وسلم قصد في آخر عهده أن يكون رديفه أسامة بن زيد حتى يلتفت العرب جميعا إلى طريقة تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع من كانوا يوصفون بالأمس أرقاء وعبيد، في أن النبي يريد لهم أن يكونوا مع العظماء في مراكبهم ومع العظماء في مآكلهم وفي مشاربهم. فيقال في هذه السنة حصل من تحرير العبيد ما لم يحصل في سنواتها. فكل ذلك أريد أن أؤكد إلى قاعدة أن الشارع متشوف إلى إلى الحرية. طيب لو أن البشرية وصلت إلى مستوى إنه والله هذا السلوك الإنساني، السلوك البشري الذي هو ليس سلوكا شرعيا الشارع يعتمده ويجعله أصلا، لو أن البشرية تطورت في علاقاتها الاجتماعية وتوقفت هذه الظاهرة، هل يعيش المسلمون مشكلة؟ نقول لا يعيش المسلمون مشكلة، بل هذا ما كانت تصبو إليه الشريعة. تصبو إليه الشريعة. نعم. هذه تقريبا الأبواب والمنافذ على كل. طيب التي يعني في بداية الأمر شيخنا لما كانت هذه ظاهرة اجتماعية مسلمة لا ريب فيها، وجاء الإسلام في عهد الصحابة بالنبي صلى الله عليه وسلم وضبطها بضوابط شرعية وأحكام وما إلى ذلك. نعم. كيف كان واقع الأمر على الصحابة أو المشركين على ذلك؟ كيف تقبلها المجتمع؟ هو صراحة بالنسبة لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم طبعا هؤلاء حالة خاصة كما يقال، مدرسة خاصة، فكانوا مثلا يسارعون في مسألة الأحكام، في مسألة التطبيق. أنا عموما من خلال وقوفي على ظاهرة الرق أقول لو أن الناس تعاملوا مع هذه الظاهرة كما كان الصحابة رضوان الله عليهم يتعاملون، سواء من حيث قصد التحرير فيها وتوسيع منافذ الإطلاق، إطلاق سراح الأرقاء وعدم الاستعباد بشكل عام، أو السلوك الذي
سآتي إليه كيف تعاملوا أخلاقيا مع هذه الظاهرة، ربما لكانت البشرية وصلت إلى مستوى متقدم جدا في هذا الباب. لكن للأسف الشديد يمكن أن أقول بأن الإسلام في دفعته الأولى ودفقته ونورانيته الأولى لم يواصل كثير من المسلمين على ذات النهج. نعم. فتحولت هذه الظاهرة وكأنها عند بعض المسلمين كأن والله موضوع الاسترقاق مقصود لإيه؟ لذاته. بعض الناس تعاملوا بأن الرق كأنه مقصود لذاته، وحتى هذه اللحظة بعض الناس يتصور هذا الأمر، مع أن الشريعة في مقاصدها الكلية لا تميل إلى هذا النوع من الاسترقاق، بل تذهب في اتجاه تذهب في اتجاه التحرير وليس في اتجاه الاستعباد. نأتي إلى قضية الأخلاق والقواعد عموما الحاكمة بعد أن يسترق الإنسان ويكون رقيقا، كيف كانت الأحكام؟ نعم. على كل هنا يعني يستوقفني مقال لغوستاف لوبون الفرنسي، هو صاحب الدراسات العميقة فيما يتعلق بدراسة الحضارات وعلم الاجتماع. غوستاف يقول: من خلال دراستي لواقع الرق عند المسلمين، يقول: فإني وجدت فارقا كبيرا بين طريقة تعامل المسلمين مع الظاهرة وبين ما كانت تعيشه أوروبا إلى القرون الوسطى، بل إلى قبل قرنين من الزمن. فيقول فارق هائل جدا في طريقة التعامل. فمثلا نلاحظ أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في تعامله في أحكامه عموما وتوجيهه للظاهرة الاجتماعية هذه التي على كل يعني تعامل معها الإسلام، مثلا كان له صورة واضحة في التوجيه فيما يتعلق بالطعام، فيما يتعلق باللباس، فيما يتعلق بالتعامل داخل المجالس. فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر كل مالك أن يتعامل مع الأرقاء، مثلا أن يلبسه مما يلبس ويطعمه مما يأكل، ويتعامل معه في حياته العادية بكل ما يتعامل به مع نفسه. هذا جانب، لأنه هذا له علاقة بمسألة التعامل الإنساني البحت. فأنت يأكل معك ويشرب معك وفي الخدمة أيضا تساعده. هذه المسألة برضو من الأشياء اللي كان في حفظ كرامة الرقيق، لأنه هنالك مثلا بعض الناس يتصور بأن الرقيق يفعل فيه ما شاء، بأنه والله يحق له ما. وهنا ألاحظ مثلا نموذج الخلفاء رضي الله عنهم. مثلا عثمان بن عفان كان له واحد من الرقيق، فذات يوم قرصه في أذنه فتألم هذا الشخص، فجاء عثمان بن عفان وقال له: اقرصني في أذني. فتردد المملوك وقال: لا أفعل. قال: والله لا تفعل. قال له: أنت تخشى أمر وأنا أخشى أمر أعظم من ذلك، أنا أخشى أن الله تبارك وتعالى يسألني عن هذا الأمر. فقرصه قرصة خفيفة فقال له: شد علي، شد عليه. طبعا هذا السلوك الأخلاقي لو أردنا أن نحلل هذه المسألة ستلاحظ بأن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كانوا ينظرون إلى أن هذا الشخص الذي وضعه الله تحت سلطانهم يجب أن يراعوا فيه جوانب عديدة جدا فيما يتعلق بالكرامة الإنسانية، فيما يتعلق بالوجود كشخص موجود، فيما يتعلق كذلك بالحقوق المتعلقة بأن هذا العبد نفسه في الشعائر. مثلا إذا كان والله العبد أفضل من السيد فإنه يتقدم عليه في الشعائر. يعني مثلا لو افترضنا أن والله في واحد من العبيد حفظ كتاب الله تبارك وتعالى في ظل مجموعة لا تحفظ كتاب الله ولا تعرفه، وهذا يمكن لاحظنا حتى مع عائشة رضي الله عنها، كان لها واحد من العبيد يحفظ فكان يصلي بأهل البيت، كان يصلي بأهل. ففي قضايا تقدم فيها هذا العبد على سيده. أيضا يعني النبي صلى الله عليه وسلم أعطاهم من الحقوق ما ذكرته من قضية إذا أراد هذا العبد أن يطلب الحرية فمن حقه أن يناله ذلك من خلال إجراءات على كل قانونية معينة، وهو ما يعرف بقضية مكاتبة العبيد في مسألة التحرير. أضف إلى ذلك من الحقوق كذلك ألا يتم الاعتداء عليهم بأي شكل من الأشكال، أن لا يحمل النساء منهن على البقاء، يعني أن لا تتحول ظاهرة أنه هنالك امرأة مملوكة لا يجوز المتاجرة بها جنسيا، ولا يجوز لك أن تحولها إلى ساحة مثلا تجارة. نعم. وهذه كانت معروفة على كل ذلك على كل من القضايا الممنوعة والمحرمة بالنسبة للشريعة. طيب دعني أتي على قضية التحرير. ماذا إذا أسلم العبد بعد أن كان مشركا واسترق أثناء حرب؟ ماذا إذا أسلم؟ هل يجب على المسلم تحريره أم لها أحكام مختلفة؟ هذه من القضايا على كل التي ناقشها العلماء في تعارض الحقوق. هنا معنا حق الإسلام وحق التملك الذي سبق، فقالوا حق الإسلام الذي جاء لاحقا لا يسقط حق التملك الذي كان لهذا المسلم المجاهد الذي تملكه بحكم الجهاد. لكن أمامه فرصة التحرير، المنافذ التي ذكرتها. فهذا المسلم الذي أسلم تحت سيده وتحول من الكفر إلى الإسلام حتى يسقط عن نفسه موضوع الرق، لا بد أن
يكافئ الشخص المجاهد الذي تملكه، يكافئه ماليا، وبالتالي يفتح له باب المكاتبة. ممتاز. هل العبد مكلف بالتعاليم الإسلامية كما كلف بها الحر أم مكلف بكل الشعائر، مكلف بالصلاة، مكلف بالصيام، لكن فيما يتعلق ببعض القضايا التي تتطلب الاستئذان لا يفعلها إلا بإذن سيده. طيب هل يؤجر العبد في كونه عبدا على ما هو عليه الآن، كون الله سبحانه وتعالى يريد أن يكون العبيد أحرارا كما ذكرت سابقا شيخنا، هل يؤجر في كونه صابر على هذا إذا كان لا يستطيع أن يحرر نفسه وما إلى ذلك؟ نعم. هذا الجانب على كل فيما يتعلق إذا كان تم تملكه بحق وليس بباطل ولا باختطاف ولا بغير ذا، فإنه في هذه الحالة يصبر حتى يأخذ بإسقاط الحقوق التي تتعلق بالآخرين. فإن فعل على كل ما يؤدي إلى الهروب أو ما يؤدي إلى الخروج عن سيده فإنه يكون بذلك مسؤولا عند الله سبحانه وتعالى، ولكن من حقه أن يتحرر بالطرق الشرعية المعتبرة في ذلك. طيب ماذا عن النساء شيخنا؟ تقدم عندنا في قضية إذا كانت المرأة في قضية حرب وكانت ستسترق وهي عندها زوج، ما الحكم في هذا؟ يعني هل تطلق من زوجها أم أنه يعاملها بمعاملة مختلفة؟ النساء أحكامهن فيما يتعلق بالزواج وعدمه نوعان. تأتي امرأة مثلا تسترق مع زوجها، هذه الطريقة اللي كانت موجودة، أن تكون هنالك أسرة بكاملها مع الأطفال ومع أول شيء لا تفصل عن زوجها، ولا يحق للسيد أن يفصلها عن زوجها، ولا يحق له أن يحرم زوجها منها، ولا يحق له أن يفصل الأبناء عنهن. هذه كلها من الحقوق المتعلقة بهذه الأسرة، يعني لا يحق له حرمان الزوج، ولا يحق له أن يأتي هذه المرأة، لا يحق له أن يأتي هذه المرأة. ده بالنسبة للمتزوج. إذن هي حالة متماسكة كأسرة إذا كان تم استرقاقها وتملكها بحكم الجهاد وقوانين الحرب، فإنها تظل كما هي، ولا يحق لهذا السيد أن يعتدي عليها أو يعني يمنعها من زوجها. تأتي القضية الأخرى وهي النساء المتعلقات ما عنده أزواج، هذه يجوز له أن يأتيها بحكم التملك، يجوز له أن يأتيها بحكم التملك إذا لم تكن محرمية بالنسبة له، يعني محرم بالنسبة له. أحيانا الحروب قد تجري في ذلك الوقت مع أقرباء، قبيلة مع قبيلة، ولكن تكون هذه واحدة من محارمه. نعم. فهنا لا يجوز له، يعني أحكام الزواج المتعلقة بالمحرمية تسري على الأحرار كما تسري على العبيد. نعم. إذا كانت متزوجة فلها كامل الأحقية في البقاء مع زوجها وتكاتف الأسرة، وإن لم تكن كذلك فهي ملك يمين ويحق لها. فهي ملك يمين ويأتيها بحكم التملك، وإذا أنجب منها أولاد فإنهم يكونون أحرارا وينسبون لوالدهم. نعم. طيب ورد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم عبدي وأمتي، كلكم عبيد الله وكلكم نساء وكل نسائكم إماء لله، ولكن ليقل غلامي وفتاتي وجاري وجاريتي وفتاي. مثل هذا الحديث قد يكون مثابة التخفيف على وطأة العبد أو الأمة في هذا، لكن قد يعني يقولون المصيبة أعظم من هذا، هو مسترق، هو لا يملك حرية نفسه، فمثل هذا لن يخفف عليه أو لن يعني يخفف من وطأة الأمر. هو يعني يريد أن يخفف الوطأة العقائدية والدينية. نعم. يريد أن يخفف، يعني كأنما موضوع العبودية لا ينسب فيه، لا يكون البشر مهما كان حتى لو استرقوا بحكم الحرب أو خضعوا لقوانين الحربية في سبيل الحفاظ على إبقاء نفوسهم، أطلقنا عليهم أنهم أرقاء أو أنهم عبيد، لكن لا يقول له كذلك، بل يقول له فتايا وفتاتي، ولا يقول عبدي وأمتي، لأن ذلك يكون محصورا بحق الله تبارك وتعالى، فتقول أمة الله وتقول عبد الله حتى تنسب العبودية المطلقة. وهذه تتناسب مع الفكرة التي ذكرناها في بداية الأمر، وهو منطق الاستعباد لا يكون إلا لله تبارك وتعالى. الطوارئ التي طرأت بعد ذلك هي طوارئ ليست لها علاقة بالأصل بقدر ما هي لها علاقة بالطوارئ، ولها علاقة بقوانين الحروب، وليست أيضا مقصودة لذاتها بقدر ما هي ما يسميه الآن العلماء بمقصود يعني بالقصد بالتبع وليس القصد بالأصل. فالأصل أن يكون الإنسان حرا، والقصد ألا يستعبد الإنسان، والقصد ألا يتسلط إنسان على إنسان، ولكن الاسترقاق بالحق هو الذي ذكرناه فيما يتعلق بجوانب الحروب، وهذه ما انتهت إليه الشريعة، هو أن إما منا بعد وإما فداء. قضية أنه والله واقع المسلمين وطريقة تعاملهم بعد ذلك في هذا الموضوع والتوسع فيه ليس مقصودا في الشريعة
بقدر يعني لو أن ذهب الخلفاء بعد عمر بن الخطاب رضي الله عنه لينهوا هذه الظاهرة في أمة الإسلام قاطبة بعد أن انتهت في دوائر العرب، كما قلت أول أمة تحرر في البشرية، يعني هذه طبعا للتاريخ، أول أمة تحرر بقرار من رئاسة الجمهورية ومن أمير المؤمنين هي أمة العرب، أصدر فيها عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وبالتالي هذا السبق يفترض أن لا يتم تجاهله. لكن ما الذي حصل؟ حصل أن المسلمين لم يذهبوا بنفس التشوف الذي ذهبت إليه الشريعة. يعني لو ذهبوا باتجاه أن الشارع متشوف نحو الحرية، اللي هو العالم قلت الطاهر بن عاشور، طاهر بن عاشور اللي هو مفتي الديار التونسية، كان يقول الشارع متشوف للحرية من خلال إيه؟ من خلال تتبعنا للأحكام الجزئية يستلهم المشرع بأن مقصد الشارع في كل هذه الأحكام تحرير الخلق لا استعبادهم. نعم. هذه الجزئية التي انتهى إليها الطاهر بن عاشور عليه رحمة الله. إذن عموما أو بشكل عام شيخنا، ما هي الأحكام الصريحة التي جاءت بها الشريعة الإسلامية في قضية الرق أو العبودية؟ الأحكام الصريحة والنهائية التي ينبغي أن تنتهي إلى البشرية هي توحيد الله سبحانه وتعالى، وأن الناس كما قال عمر بن الخطاب متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا، وأن الشريعة تعاملت مع هذه الظاهرة بالتدرج في الانتقال بها من حالة كانت عبارة عن حالة اجتماعية سائدة في المجتمعات إلى تضييق منافذها وتقليل دوائرها. فمثلا انتهت إلى حالة واحدة وهي حالة الحروب، ومسألة الحروب لجأت إليها كحالة بديلة عن قتل وإزهاق الإنسان وإتاحة فرصة له في الحياة، لعله يعني تتاح له فرصة فهم الدين وفهم الرسالة وفهم الإسلام، فبدل أن تقتله ويموت على الكفر فيبقى في هذه الفترة هو صحيح غير مكتمل الإرادة وغير مكتمل الكرامة الإنسانية، ولكنه فرصة البقاء عنده أفضل من فرصة إنهاء النفس. وهنا قد يسلم مع فتح منافذ التحرير. إذا وصلت البشرية إلى أن والله هذا الاتجاه يجب أن يقفل منافذه ويصل المسلمون بالتواسق مع الآخرين لأن والله ننهي هذه الظاهرة، فالإسلام لا يتضايق من هذا الموضوع لأنه في الأصل كما ذكرت يتشوف نحو الحرية. شكرا لكم شيخنا. وصلنا وإياكم متابعينا ومشاهدينا الأفاضل في كل مكان إلى نهاية هذه الحلقة. الشكر لك دكتور حسن على هذا التقديم. الله يبارك فيك وجزاكم الله خير. أهلا وسهلا. الحلال بين والحرام بين، وديننا الإسلامي دين حنيف، العدل فيه شريعة والكمال فيه عقيدة، والحق فيه هو الأساس وكيف لا، والله جل جلاله البناء. انتظرونا في حلقات قادمة. طابت أوقاتكم. oh, oh, oh.